مرحبا، إذا كنت عم تخطط إنه تجي على كندا وعم تدور على المدينة الأنسب حتى تجي تعيش فيها، فأكيد موضوع الإنفاق الشهري رح يلعب دور كتير مهم بانتقاء المدينة. وصلتنا كتير استفسارات عن مصاريف الحياة بكندا. بهذا الفيديو رح نجاوب على كل استفساراتكم، وكمان بنهاية الفيديو رح نحط لكم المصاريف الحقيقية لعائلة مكونة من شخصين ولعائلة مكونة من 4 أشخاص عايشين بأوتاوا. طبعا قبل ما نبلش بهذا الفيديو، كل الاسعار اللي رح تسمعوها هي اسعار بالدولار الكندي، وحتى نسهل الموضوع عليكم، وبما انه الدولار الامريكي هو العمله الانترناشونال كل الناس بيهمها التصريف وبتعرف سعر التصريف، فاليوم كل 1 دولار امريكي يساوي 1.25 دولار كندي. يعني اذا معك 1000 دولار امريكي بيكون معك 1250 دولار كندي. بالتأكيد حياتك بكندا رح تكون كتير مختلفة عن الحياة اللي كنت عايش فيها من قبل، والإنفاق الشهري بكندا بيختلف من مدينة لمدينة تانية. بهذا الفيديو رح نكون عم نحكي عن الإنفاق الشهري بمدينة أوتاوا عاصمة كندا، وواحدة من أهم مدن مقاطعة أونتاريو، وواحدة من أنسب المدن حتى تجي العوائل وتستقر فيها. بهذا الفيديو رح نحكي عن تكاليف السكن، فواتير المنزل، الطعام، الاحتياجات الشخصية، المواصلات، التأمين الصحي والتعليم. رح نبدأ بالسكن. كلياتنا بنعرف انه السكن هو المصروف الاكبر من دخل اي عائلة، وهون بكندا 35% ل 50% من رواتب الكنديين بتروح لتغطية نفقات السكن والفواتير المنزلية. أول ما توصل على كندا ممكن تستأجر بيت، وإيجارات البيوت بتختلف حسب حجم المنزل والحي اللي بدك تسكن فيه. تعالوا نحكي عن أسعار الإيجارات بشكل تقريبي ووسطي بمدينة أوتاوا. على سبيل المثال، استوديو رح يكلف حوالي 1300 دولار شهريا، بينما بيت مؤلف من غرفة نوم وصالة رح يكلف حوالي 1500 دولار شهريا، بينما بيت مؤلف من غرفتين وصالة رح يكلف 1800 دولار شهريا، وبيت مؤلف من 3 غرف وصالة رح يكلف 2200 دولار شهريا، بينما بيت مؤلف من 4 غرف وصالة رح يكلف 2800 دولار شهريا. هاي بالنسبة للأجارات. أما إذا قررت تشتري بيت فرح يكون في مصاريف تانية، مثل الأقساط الشهرية للمنزل اللي مسميهم المورجج، الضريبة السنوية على المنزل مسميها property tax، وتأمين المنزل اللي مسميه house insurance. هلا خلينا نحكي عن فواتير المنزل. فواتير المنزل مثل ما بتعرفوا بتاخذ شريحة مهمة من الدخل الشهري للأسرة، وفواتير المنزل بكندا مثل أي فواتير دولة تانية بالكرة الأرضية. عندنا فاتورة للكهرباء، للمي والصرف الصحي، للغاز وللإنترنت المنزلي. طبعا أسعار هاي الفواتير بتختلف على عدد أفراد الأسرة وعلى كمية الاستهلاك. بشكل متوسط بمدينة أوتاوا بتتراوح فاتورة الكهرباء بين 80 دولار بفصل الشتاء ل 100 دولار بفصل الصيف. ليه؟ لأنه بفصل الصيف بنعتمد على الكهرباء لتشغيل التبريد، ونفس الشيء بالنسبة للغاز، ففاتورة الغاز بتختلف بين الصيف والشتاء. بفصل الصيف ممكن تكون بس 80 دولار، أما بفصل الشتاء ممكن ترتفع ل 120 دولار لأنه بنعتمد على الغاز للتدفئة. فاتورة المي بتوصل مرة كل شهرين، وممكن تتراوح بين 160 ل 220 دولار. بضل عندنا فاتورة الانترنت المنزلي طبعا، وهي ممكن تتراوح بين 35 ل 120 دولار حسب البقية اللي بتختاروها، وكمان ممكن تزيد عن هيك إذا اخترتوا إنه يكون في عندكم قنوات تلفزيونية معينة، أو اخترتوا إنه يكون في عندكم هاتف أرضي. وبالنهاية طبعا ما بننسى فاتورة الانترنت على الموبايل اللي ممكن تتراوح بين 40 ل 60 دولار حسب البقية اللي بتختاروها. هلا خلينا نحكي عن مصاريف الأكل. هذا الأكل شيء كتير مهم ومقدس بأي عائلة، صح؟ طبعا هذا الشيء كمان بيختلف من شخص لشخص تاني، وبيختلف من عائلة لعائلة تانية. يعني في أشخاص ممكن تحب تاكل أكل البيت، وفي أشخاص بتحب تاكل برا بالمطاعم أو تاخد وجبات سريعة. وسطيا تكلفة الطعام لشخص واحد بمدينة أوتاوا ممكن تتراوح بين 200 ل 250 دولار شهريا، وطبعا إذا اختار إنه ياكل أكل أكتر خارج المنزل رح تزيد المصاريف بالتأكيد. فمثلا سعر الوجبة السريعة ممكن يتراوح بين 15 ل 20 دولار، أما سعر وجبة بمطعم متوسط ممكن يكون بين 40 ل 50 دولار. وصلنا على موضوع الاحتياجات الشخصية. شو يعني احتياجات شخصية؟ كلياتنا عنا مصاريف لحتى نشتري ملابس، نشتري أحذية، عطور، مستحضرات العناية الشخصية. الشباب بيروحوا عند الحلاقين، البنات بيروحوا عند الصالونات حتى يأتونوا بأنفسهم. هي كلياتها تندرج ضمن الاحتياجات الشخصية. بالنسبة للتسوق، في ناس بتحب تروح تشتري أشياء من المول مباشرة، وفي ناس بتحب تروح على الاوتلت مول حتى تشتري براندات معينة بأسعار مخفضة، وفي ناس بتفضل انه تروح تشتري اشياء من محلات الملابس المستعملة او الاشياء المستعملة.
بالمتوسط بيحتاج الشخص من 100 ل 150 دولار شهريا على الاحتياجات الشخصية. وصلنا على موضوع المواصلات. هذا الموضوع كمان بياخد شريحة من الدخل الشهري للأسرة. في ناس بكندا بتحب تستخدم المواصلات العامة، وفي ناس بتحب تقتني السيارات. هلا اقتناء السيارات ما موضوع كتير صعب هون بكندا، في عوائل عندها سيارة وسيارتين وثلاث سيارات. بس كمان كتير مهم نعرف شو هي النفقات اللي بتجي مع امتلاك السيارة. في ناس بتحب تشتري سيارة مستعملة، في ناس بتحب تشتري سيارة جديدة من الوكالة، وفي ناس بتحب تاخد سيارة بعقد اسمه عقد الليس اللي هو بيمتد لمدة تقريبا 4 سنوات بنظام دفعات شهرية معينة وإطار معين من الكيلومترات لازم تقطعها خلال 4 سنوات، بعدين بترجع لهم إياها للوكالة هي السيارة. طبعا موضوع النفقات اللي ممكن الواحد يهتم فيها بموضوع السيارة موضوع البنزين. وسطيا بيدفعوا شهريا حوالي 250 دولار كندي على البنزين. بالنسبة لتأمين السيارة للقادم الجديد التأمين شوي رح يكون أغلى، تقريبا شهريا حيدفع بال 170 ل 200 دولار كندي. أما بالنسبة لترسيم السيارة فكمان هذا جزء من نفقات على السيارة. سنويا فيك ترسم السيارة ب 120 دولار أو تدفع مثلا لمدة سنتين ب 240 دولار. كمان بالنسبة لموضوع صيانة السيارة لازم تقريبا تشيل حوالي 50 دولار شهريا تحطها على جنب، لأن أنت كل 4 شهور لازم تعمل صيانة دورية للسيارة، مثل تغيير الزيت ومثل تبديل الفرامل. وببعض الحالات في ناس بيكون عندها مصروف شهري لمواقف سياراتها سواء بالمنزل أو عند أماكن العمل. أما بالنسبة للمواصلات العامة فالمدن الكندية مجهزة بنظام حافلات جدا مميز بيربط أنحاء المدينة بمركز المدينة. سعر تذكرة الحافلة بمدينة أوتاوا 3 دولارات و60 سنت. بس الحلو بالموضوع إنه في اشتراكات شهرية. الاشتراك الشهري تكلفته 122 دولار و50 سنت. والأحلى من هيك إنه في تخفيضات لبعض فئات المجتمع، مثلا الكبار بالعمر، الطلاب، وذوي الدخل المحدود. أما فاقدي البصر والأطفال تحت عمر ال5 سنوات فركوبهم بالحافلة بيكون مجانا. كتير من المدن الكندية كمان فيها نظام المترو مثل أوتاوا وتورنتو وفانكوفر، وفيها كمان اشتراكات شهرية للمترو، ولكن بتختلف تكلفته من مدينة للتانية. التأمين الصحي واحدة من أهم البرامج ومميزات اللي بتقدمها حكومة كندا للناس اللي بتيجي بتعيش هون، وجود برنامج للتأمين الصحي بشكل مجاني لكل الناس اللي عايشة على أرض هاي البلد. بس بعض المقاطعات ما بتعطي التأمين الصحي إلا بعد مضي 3 شهور من وصولك على المقاطعة. مشان هيك لازم تشيك مع وزارة الصحة بالمقاطعة اللي انت رايح عليها، تقول لهم السلام عليكم أنا وصلت على هذا البلد، شو الإجراءات اللي لازم أعملها. بالنسبة لمقاطعة أونتاريو يلي قررنا نستقر فيها بتقدم لك تأمين صحي مجاني بعد وصولك عليها ب3 شهور. التأمين الصحي بيشمل تكاليف العلاج لكل شيء ما عدا الأدوية الموصوفة خارج المستشفى، خدمات طب الأسنان المقدمة داخل عيادة الأسنان، النظارات والعدسات اللاصقة، جراحة الليزر للعيون والجراحات التجميلية. من أهم ميزات المعيشة بكندا إنه بتوفر التعليم المجاني للأطفال حتى يخلصوا الثانوية العامة، وطبعا كلنا بنعرف قد جودة التعليم بكندا عالية. هلا في بعض الأشخاص بفضلوا إنه يبعتوا أولادهم على مدارس عربية بدوام كامل بدل مدارس الدولة. بهاي الحالة بتصير رسوم التعليم على الأهل. في خيار تاني يلي هو مدارس اللغة العربية اللي بتكون مرة واحدة بالأسبوع، بتكون مدعومة من الدولة وبيكون رسوم الاشتراك فيها رمزية. طبعا في مصاريف تانية ممكن تنطبق على بعض الأشخاص ممكن نكون ما ذكرناها بهذا الفيديو، منها مثلا مصروف السفر والتنزه، النادي الصحي، إذا في أطفال صغار بدكم تحطوهم بالحضانة أو بدكم تحطوا لهم مربية، الحيوانات الأليفة، وإذا كان شخص بدخن بده يزيد مصروف التدخين. هذا الجدول بيوضح لكم المصاريف الشهرية لعائلتين. العائلة الأولى مكونة من شخصين وعندهم سيارة واحدة ومستأجرين بيت مكون من غرفة وصالة، والعائلة الثانية مكونة من 4 أشخاص وعندهم ولدين وعندهم سيارتين ومستأجرين بيت 3 غرف وصالة. بالنسبة لإيجار السكن والفواتير والطعام، الاحتياجات الشخصية، المواصلات، تأمين السيارة، تأمين فرش المنزل، طلع معنا أنه العائلة المكونة من شخصين وسطيا عم يكون معدل الإنفاق الشهري حوالي 3435 دولار كندي، بينما للعائلة المكونة من 4 أشخاص فمتوسط الإنفاق الشهري والمينيموم هو حوالي 5550. طبعا هذا بالنسبة للإنفاق الشهري الوسطي، يعني في ممكن عوائل يكون عندها إنفاقات بشكل أعلى، ممكن أكثر ب1000 دولار، أكثر ب1500 دولار،
هذا بيعتمد على نمط الحياة اللي بتعتمده كل عائلة من العوائل. نتمنى نكون جاوبنا على كل استفساراتكم بخصوص تكاليف المعيشة بكندا. وإذا عندكم أي سؤال فيكم تكتبوا لنا إياه بالتعليقات وراح نحاول نجاوب عليه. وإذا عجبكم هذا الفيديو فاعملوا لنا لايك لهذا الفيديو حتى يوصل لشريحة أكبر من الناس، ولا تنسوا تعملوا سبسكرايب إذا أنتم أول مرة عم تحضروا هذا الفيديو. إلكم مني كل الحب، أنا يزن وأنا ميسم. باي باي. باي.